Alors واش كتعرف الفرق ما بين business وشركه؟ Alors خليني نفسر لك الفرق بيناتهم بجوج. الناس اللي عندهم business généralement عندهم واحد ال business اللي هو خدام فيه، مخدم معاه واحد ثلاثة ولا اربعة الناس، ولكن الا هو ما خدمش ولا les collaborateurs ديالو ما خدموش، le business يكول والفلوس ما كتدخلش. Par contre الناس اللي عندهم شركه، عندهم شركة بمول le fondateur كان ولا ما كانش، الشركة كتبقى خدامه، كتدخل الفلوس et mieux، c'est-à-dire كتطور. غنعطيك واحد المثال باش تفهمي مزيان. غناخذوا في un quartier، ياك، ناخذوا شي محل كيبيع سناك اللي هو c'est un business، مول شي خدام في la caisse ومخدم معاه ثلاثة ولا اربعة الناس اللي هما خدامين كيصايبوا les sandwichs et cetera. غير وكان الا مول شي مرض وحيت كلشي بين يديه، يمكن الفلوس ما يبقاوش يدخلوا، وحتى العمال اللي معاه ما غيعرفوا ما يديروا، حيت هو اللي قابط la caisse وقابط les fournisseurs والخلاص وقابط.